Salam alaikum. Nabdao Inch'Allah la démonstration de l'application gestion des espèces multicases. C'est une application qui fait la gestion d'espèces multicases. Donc, في لو cas il y a plusieurs sociétés ou là plusieurs succursales, agences ou même plusieurs chantiers بالنسبة لنا ديال البي تي بي. تقدر تجيري دير سويفي ولا جيستيون دو شاك كاس ابار و بيان سور كتكون عندك l'état global ديال les caisses كاملين. Donc la première interface, c'est l'interface d'authentification. Donc je vais cliquer là. Déjà أنا دخلت admin والمود de passe هو admin login. L'interface principale اللي كتكون visible seulement l'administrateur حتى دابا تكونيكتي بلو كونت administrateur هي l'interface d'administration اللي كيقدر l'administrateur يكري فيها des comptes utilisateurs. Bien sûr l'application elle est multi-post et multi-utilisateur. تقدر تكري فيها نومبر illimité دي بوست كل كيسي مثلا مكلف بواحد لاكاس ولا جوج ولا ثلاثه دونك كتكري الكونت لداك الكيسي وكتعطي لي بيرميسيون لي دروا داكسي مثلا واش يقدر يسوبريمي يقدر يموديفي واش عنده لو دروا انه يجري غير هاد لاكاس ما يشوفش لاكاس الاخرين اكسيتيرا. دونك غنمشي ديريكتومون لابليكاسيون. لي باج برينسيبال دو لابليكاسيون عندنا جورنال دو كاس عندنا سورتي لي زونطري famille sortie et type alimentation de caisse ou la page caisse. Donc la première interface اللي غنبداو بها هي la page caisse. La page caisse هي اللي كنأجوتو فيها لي كاس ديالنا. غادي نكليك على اجوتي نوفيل كاس مثلا كاس نسميوها كاس نورمالمون سميوها سميت لا سوسيتي ديالكم الا كانت عندكم بليزيور سوسيتي كل كاس بسميت لا سوسيتي ولا سميت لاجونس ولا سيكورسال ولا مثلا الشونتي اكسيتيرا. حنا غنخليوها فاك نديرو كاس 1 باغ ديفو هي تاجوتات ليا لا كاس كيعطيني فيها السول زيرو لا كاس الي اون كور نقدر نسوبريميها بويسكو باقي ما داز فيها حتى شي موفمون داكوغ سي بون. دابا غنخليها مزيان نخليو غير كاس وحده من بعد غنمشي لفامي تيب. هنا لي تيب اليمونطاسيون دو كاس ديجا عندنا لي 3 تيب اللي معروفين رومبورسمون ميز ديسبوزيسيون اسوسيي تقدر اجوتي سي تيب واحد اخر اوكا ولا كان شي تيب سبيسيفيك. Pour les familles sorties, on a déjà ajouté قبل ما ندير لا ديمو اجوتيت لا فامي اف 1. لي فامي سورتي باش كينفعوا باش من بعد ملي كتبغي تيفيكتيو دي سورتي دي سبيس كيمكن لك كل سورتي تافيكتها لواحد الفامي باش من بعد مثلا فامي فورنيتور دو بيرو فامي مثلا ديبلاسمون فامي على حسب السيكتور داكتيفيتي ديال كل واحد فيكم تاجوتي كاع لي فامي اللي عندك اللي كديبونسي فيهم باش من بعد كيمكن لك تبدل ليطا ديال واحد الفامي اكس ولا فامي اي باش كتعرف لا فامي اللي مثلا كديبونسي فيها بزاف ديال ليسبيس. نخليو مثلا غير اف 1 دونك نقدر ناجوتي مثلا اجوتي فامي واحده اخرى اف 2 عندنا دو فامي دابا. من بعد غادي نمشي بيان سور لا كاس و لي فامي و تيب هادو غير بحال قلتي دي باج اللي فيهم البارامتراج كنسيزي غير مره وحده و من بعد كنقدر نرجع لهم في ريميزور الا بانت شي حاجه جديده. دونك الكوتيديان ديال الخدمه ديالي تيكون اونتر لي زونطري و لي سورتي و جورنال دو كاس. دونك بويسكو لا كاس عندنا خاويه غادي نمشي لونطري. عندنا هنا بوطون افيكتيو اونطري. هنا الا بغيت نبيرسوناليزي لي كولون مثلا نكاشي شي كولون نافيشي شي كولون اكسيتيرا على حسب البوزوان ديالي ما عندنا ما نديرو بها دابا. هادو سو سون دي كاز دو فلتر باش من بعد كنقدر نفلتري نجبد اي ايطا بغيت دونطري اللي درت من بعد اي اوبيراسيون دونطري ديسبيس اللي درت نقدر نجبدها بهاد لو فلتر. هنا لو طابلو بيان سور اي لي فيد دونك نديرو اول اوبيراسيون دونطري غادي ناليمونطيو بها لا كاس اللي هي لا كاس 1. كليك على افيكتيو اونطري كنعزل لا كاس بيان سور يقدر يكون عنده بليزيور انا اجوتيت غير وحده كيحط لي اوتوماتيكمون السولد ديالها دونك سي زيرو. ناتور دونطري ماشي فونت اليمونطاسيون دو كاس type d'alimentation de caisse غادي نعزل mise à disposition. une fois عزلت mise à disposition شنو عطاني البنك اجونس مثلا نديرو تجاري وفا بنك مثلا نيميرو دو كونت نديرو الكونت نديرو نامبورط كوا 24 شيفر بيان سور السيستم كي فيريفي معاكم كوا راه فريمون درت 24 شيفر. لو نومبر شكون هو البينيفيسير اللي غادي يمشي تيري هذاك اللي غادي ياخذ داك الميز ديسبوزيسيون يمشي يتيري الفلوس من لا بنك مثلا ندير سميتي امين لطفي
سي ان ديالو نديرو بي اش هاي تنخربق دابا بور تيستي دات دوبيراسيون نخليوها اليوم اللي بالي نكتبو alimentation de caisse le montant alimentaire مثلا 5000 note c'est pas obligatoire donc ajouter automatiquement في الطابلو ديالنا ajouter لنا la première opération d'entrée donc la caisse ديالنا دابا فيها 5000 هنا تزادوا عندنا دو شون ا كونطابيليزي و جوستيفي باغ ديفو تكون كونطابيليزي وي نقدر نرجع عنهم وكا الا كانت اوبيراسيون نون كونطابيليزي كما نتوما عارفين لي سبيس لي زونطري لي سورتي بارفوا كتكون شي حاجه انتر بارونتيز في النوار دونك كتكون كيمكن لك تماركيها كوم نون كونطابيليزي باش من بعد في لي فيلتر ديالك كيمكن لك تفلتري مثلا غير لي اوبيراسيون اللي كيسون كونطابيليزي وي كيسون نون كونطابيليزي فلتري دونك عطاني واحد داكور نخليوها وي جوستيفي بيان سور هاد لي اوبيراسيون هادو كاملين لادمينستراتور هو اللي كيعطي له دغوا لي زوتيليزاتور انهم يقدروا يديروهم مثلا تقدر تكري ان كونت يوتيليزاتور ما تعطيش له دغوا انه يماركي كوم كونطابيليتي ما تعطيش له دغوا انه يجوستيفي هاد لوبيراسيون ما تعطيش له دغوا مثلا انه يجواني ان فيشي مثلا هاد لوبيراسيون دو لوبيراسيون دونطري بس تقدر تجواني ان نومبر إليميتي دي فيشي دي دوكيمون ديجيتو من بعد عندنا لو بون دونطري ميز ديسبوزيسيون ملي كنامبريميها بيان سور لا ميز ديسبوزيسيون كتكون اوتوماتيك دونك هاد الموديل من بعد غنشوفوه منين كنقادوه غنسد غنديكونيكتا كليك على لوغين هنا عندنا لا بارتي لادمينستراتور كي اجوتي لي زوتيليزاتور عندنا نوتر بارتي فين لادمينستراتور كي ادابتو لو موديل ديال ميز ديسبوزيسيون ديجا هنايا هاد بلاصه النقاط كتكون لا فيل دونك الا كانت عندكم نتوما لا فيل ديالكم تكتبوها هنايا باش ما تبقاوش تعاودوا تكتبوها اشاك فوا مثلا كازابلانكا مثلا لو هنا اوتوماتيكمون كيحط لي دات دوبيراسيون ديال اللي درت امي سور لو ديريكتور دو هنا كيحط لي سميت لاجونس اللي كتبت قبيله النيميرو ديال لوردو دو فيرمون ديال بليتو ديال الميز ديسبوزيسيون كيحطوا ليه هنا كيجينيرا اوتوماتيكمون لوبجي شي ميز ديسبوزيسيون هنا كيحط لي زانفورماسيون كاملين وكيعمر ليا بلي دوني اللي سيزيت انايا في لوبيراسيون ديال الميز ديسبوزيسيون هنا بيان سور كتكتبوا سميت لو ديريكتور و بلاص لا سيناتور ديالو دونك انغيستري هنا زدنا لنا غير كازابلانكا دونك نرجع للابليكاسيون غادي نمشي للونطري غادي نمشي ميز ديسبوزيسيون دونك ها هو حط ليا كازابلانكا هنا بيان سور حط ليا ميسور ديريكتور دو حنا حسبنا التجاره والفابونك بيان سور لي ايديتابل نقدر نزيد شي حاجه هنايا الا بغيت نزيد ولا بحال ديال ما نزيدو والو صافي كتكليك على امبريمي وكتحط البابي اون تيت ديالك وكتامبريمي نورمال سو ان بابي اون تيت دونك هادشي اللي كاين بيان سور نقدر موديفي لوبيراسيون ولا نقدر نسوبريميها دابا نمشيو نديرو مثلا اوبيراسيون دو سورتي في لوبيراسيون دو سورتي عندي افيكتوي نوفيل سورتي لو بوطون تاهي نفس البرانسيپ كو لا باج اونطري عندنا لو فيلتر لو تابلو و لو بوطون افيكتوي ان سورتي كنعزل لا كاس اللي بغيت نيفيكتي فيها واحد سورتي ديسبيس كاس 1 اوتوماتيكمون كيحط ليا السولد ديالها كيفكرني في السولد ديالك قبل ما نيفيكتي ديك لوبيراسيون باش ما نديباسيش هاد لو شيف هاد لو مونطون اللي كاين في لا كاس بيان سور لا ديباسيتو السيستم ما كيخلينيش ندوز كما كيدوز ليا لوبيراسيون كيقول لي كيعطينا ان ميساج كوم كوا راه لو مونطون ما خصوش يديباسي لو سولد اللي كاين في لا كاس دونك هنايا دات دوبيراسيون اليوم لا فامي كنعزل شي فامي باغمي لي فامي اللي عزلنا اللي سيزينا قبيله مثلا اف 1 اللي بالي مثلا achat matériel مثلا لو مونطون نديرو مثلا 3000 دونك 3000 تنقص من 5000 غتبقى لنا 2000 لو بينيفيسيير نديرو مثلا نديرو سميتي نيت شراو من عندي هاد الناس الاشا ماتيريال نوت بغيت نكتب شي حاجه سي با اوبليغاتوار غير هاد لا نوت راه نورمالمون كتامبريمي في هذاك لو بون دو ديبونس ملي كندير واحد ديبونس كنامبريمي واحد البون دو ديبونس اللي كيسني فيه الكيسيي والديريكتور والبينيفيسيار دونك هاد لا نوت راه خليتها خاويه راه ما كان مزيان عمرتها راه كتبان عندي في البون دو ديبونس مثلا غادي نكتبو فيها التيست باش نشوفو كيفاش غادي تبان اجوتي دونك ها هما لي دوني ديال اللي عامرين هنايا تا هما نفس البرانسيپ ا كونطابيليزي باغ ديفو وي جوستيفيي دوكيمون هنايا اوردر دو ديبونس نكليك عليه
دونك كنامبريمي. دونك هنا عندي لو شوا بيان سور لا ريفيرونس كتجينيرا اوتوماتيكمون، هي هادي، دونك كتجينيرا اوتوماتيكمون. هنا عندي لو شوا بيان سور كاع لي زانفورماسيون ديالي ها هي تيست، هنا ديك لا نوت كتكتب هنايا. هنا الكيسي سميت اد سميت ليوتيليزاتور اللي مكونيكتي به اللي هو ادمين. دونك في لوكا ديالكم خاصكم تكتبوا سميت الكيسي، يعني في لا كرياسيون ديال ليوتيليزاتور غتكري بسميه غير ديال لا بيرسون اللي غتمانيو لابليكاسيون باش تطلع عندها السميه ديالها هنا. كتكون هنا لا سيناتور ديال الكيسي ديال البينيفيسير وديال لا ديريكسيون، سواء امبريمي في نص ورقه اكاد بحال هكا، ولا تكليكي على امبريسيون سور بابي اون تيت وكتامبريمي في بابي اون تيت ديالكم ديال لا سوسيتي. اوكي. بيان سور من بعد ملي كندير اوبيراسيون دونطري و سورتي عندي جورنال دو كاس كيتجينيري ليا اوتوماتيكمون. داكوغ، ديجا هنا كيقول لي لا كاس توتال 2000، وفي هاد لا كاس توتال عندي فيها غير كاس وحده، حيت بلوكا اولا كان عندي بليزيور كاس كيكون كل كاس السولد ديالها والكاس توتال ديال لي كاس كاملين. داكوغ، هنا عندنا 2000 سكي لوجيك. ملي نشوف الديتاي ديالها دونك درت اليمونطاسيون دو كاس 5000 درهم وخرجت درت اوبيراسيون دو ديبونس ب 3000 درهم، بقات عندي 2000. اوكي. بيان سور هنا في لي فيلتر نقدر نفلتري باغ كاس، مثلا بغيت غير لا كاس فيلتري كيعطيني غير الجورنال دو كاس ديال هاد لا كاس، مثلا جورنال دو كاس ديال هاد لا كاس ديال اليوم مثلا بين لو 13 و لو 13 فيلتري اوتوماتيكمون كيعطيني لا كاس ديال لا فاي، كيقول لي راك دخلتي بلو 12 دخلتي بزيرو ودرتي هاد لي زوبيراسيون ها باش خرجتي. داكوغ، من بعد نقدر نكسبورتي فيشي اكسل ولا نامبريميهم. دونك كنامبريمي الجورنال دو كاس ديالي. دونك هادشي اللي كاين. Donc l'application elle est très simple à utiliser, ça permet vraiment le suivi de l'espèce, de les entrées ou les sorties d'espèces par caisse ou et global. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter ou... Ouais, salam.